أكيد جعتي، ما تاكلي شيء؟ ليش قلبك خليتك فيني هلا؟ أنت اللي اجيتي لعندي لحالك، أنا ما جبرتك. بدي غسل وشي وإيدي، فوت على حمام. وين؟ حمام من هو؟ يا معلم، الأسعار عندكم غالية شيء؟ مقبولة، يعني أحسن من غيرهم. يسلموا. سوزان وينها ولك؟ شيل ايدك عني هيك. عم اقول لك سوزان وينها؟ سامي استنى. بعد بعد بعد، لا تقرب. سوزان ما بدها اياكم، اتركوها بقى، البنت بدها ياني. ترجتني حتى اخذها، روح اسالها. فياض، ومرتك بتعرف بهالشي وما بدها اياها تعيش عندكم. حتى روح اسالها عن الليله اللي قضيتها بالمخفر، هي اللي خلتني اشتكي عليك وقتها. فياض بعد عنه. لك كذاب. سامي لا، اتركه يا سامي. فياض، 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 يا الله يا سامي ليش هيك عملت؟ فياض رد علي، شبك؟ فياض.